سلام أملا علم تركو تخاتلت زيادة يوتيوب كمينكم دحنا ديكم أنا سلام جزائر مسكنكم تو أنا سلام جلهم سلامكم بزح يولي نوم عند دمو بتتري وزل لهم أقفو مالتي زي رز زت حناي مالتي كاوزي دمو زي فلت سويلي كماتر مالتي كاوزي كوكونات نسكافيه مع سكر كاو أوزي تايزي اللي بيتشا انتني اللي مالتي عرض بيتشا يولي عردك أمودينا عردي أيقولوا لنا لما عندنا من تاي نا إجرنا نا يسونتنا كريمنا نشرح مع كل جزء شاور كريم مقارنا بق أزو هذا نشرح عينك قدينا نا يسونتنا قديتا كنت قومن لنا مالتي أنا تخاتتلني بحاجة خوينا نسرح مالتي كاولو ما إذا نقصك بتعمي غنجة مالتي بتعمل مالك من خمسي درق من طوي ويك عازيز بتعمل غنجوس لزت قومنا كم جعينة تتغمى مالتي ناستي تخاتا تلان مالتي إنها مجب مرتب بنتين نجمر بمعار مالتي كاو معرقرنا كاو شكر لا رايوها ندزن نخون كاو زي دوما لام تاي مسكنا رز زتطحنه مالتي كاو نسكتي ناس كافي انت زيك دمو انت تتقمات خلاص نورمال نات كمزو انت مالتي كريم زو بنا عاد نا حبشة ناتنا تتقمات خلاص كم جرنا كاو ازو كامل زيهم إنها خمس جيرنا نشونتنا بالطعم يقون جمال ملالا نقرنا منامن قديتا يقرنا دمو بقى هم إيدنا قديتا خنكنا خند لنا ناكم زجيرة يتقوم الله مالتي نا بالطعم يقون جو بقى المشاور مقبارنا قديتا زيت كامل لنا مالت كأو بالطعم يقون جو لسلس نولد بقى قون جو قول نفس غالسلس كم هسان قال عملتي كأو دمو كوكونا مالتي كاو دمو ليمون مالتي ليمون دمو زموت قلاتات منامن ملالا أصل زلكن كحكا أصل بتعمل زلوكا هم بتعمل حماقن أصل تحاليك نفسه ونفسكن كيتكا أصل زيكن جن جوارا بتعمل غنجو مالتي كاو عرض تهليكن عرض تقورا للثلاثة مالتي سمع ناري مالتي بتعمي ويا زيت منامن كوكونات منامن سلازلوا بتعمي لسلس نقول نفس ناس كمي غير لسلس نقول مالت رايا الناس بتعمي صباح همز كنت تقامه نفسنا درق منامن سلازقول كم جعينة تغيرنا شاور تغيرنا مالت كاو دومو تملسنا دومو ناي بعدنا ليش انت تتقامي نفسنا بتعمي ناي هسان قلعين مس بتهكش نا قديتنا نفسنا لا خنكنا عن ملالا حاجة زلك انت خوين كنسي قديتا اخن قوم جعينة تقمان لكن نا درق حيس كان نفسنا درق اختخين دومو صبو اسلا زي غانا كم جعينة تتقامي مالتي مغنيات نفسها مكنا خان نبع الخان بين ما نمي خاني كنت كان عن طوين كان السؤال كازي كونس نبع الخال كان منا نقرو نبع الخان صريتك قال أيدو مو بقى
ንስኣይ ካይል ካለ ግዴታ እዩ الناس كم زي كنت تتكلم لكن بتعمي يغني بتعمي خنت فاضية كم تنرى خان عينة تغير كن بتعمي يغني بقى وانا نقول نفسها درق مشيل كاوزي كن بتعمي لس عن زقورة نفسها كم زي كنت تتكلم تسوي قبرنا لأنه ما عنده علينا زيات مسنيرة بقى على الشعن قاصر كندمو سلام تعيننا اخن يكون سلام عدنا يكون عامله خامت نسمع نجرتي عامله خست عامله صبغ ነገር يسمعنا عامله سدتنا حصرنا بسلام عدنا يملسنا اب عدنا خوينا مس حدارنا مس بيتسبنا خوينا ቆንጆ ቪዲዮታት ትንሰርሕ በቃ ዓድኻ ይጽባ ዓድኻ ምክንያቱ ዓድማትካ እዩ ንተወሰነ ግዜ ኢኻ ትሰርሐልን በይ ቀጻልነት ኣውዚ ክንሰርሕ ስለ ዘይንኽእል ወይ ከዓ ሓሊፍና ኣኽለና ስደት ደሞ በዓልትና እንደዘይከድና ብስር በቃ ብዙሕ ነገር ኢኻ ትሓስብ በቃ እዚኣ ወዲእተ ኢልካ እቲኣ ወዲእተ ኢልካ ስለ ዝኾነ ኣምላኽ በዓልትና በቃ ይኣኽለና እዩና በዓልትና ሓሲብና ክንከድ ኢና እምበር ብስር ስደት ምንም ግዜ ከኸይደካ ኣይመስልና ሸር ላይ ኮመንት ሰብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ ኩኑ ማለት እዩ